السلام عليكم. اجيو نحضروا رايب ساهل ناجح 100% للسحور مع تميرات. يا سلام. نص لتر ديال الحليب، 3 المعالق كبار ديال السكر، والسكر كيبقى على حسب الذوق ديال كل واحد، كيس من السكر الفانيليا، وزبادي بطعم الفانيليا. كنحركوا المكونات جيدا. نصف حليب اخر كنسخنوه وكنحيدوا هذيك الفراره الفوقانيه، ثم كنضيفوا الحليب البارد الى الساخن. كناخذوا قريعات هكا ديال الزاج صغارين اللي كنعمروهم وكنسدوهم باحكام، كنوضعوهم في واحد الطنجره اللي غارقة، ونكبوا عليهم الماء يكون مغلي، الماء ما نوصلوهش حتى للفوق. كنغطيو الطنجره وكنغطيوها هكا بشي موينطه اللي تكون سخونة، ونوضعوها هكا في الفران ولا شي بلاصة اللي تكون دافيه ليلة كاملة. من بعد كناخذوهم وكنديروهم في الثلاجة حتى كيبردوا، عاد باش كنقدموهم. يمكن لكم تاكلوهم هكا، كما يمكن لكم تضيفوا لهم ال sirop بنكهه الرمان او النعناع، كيبقى لكم اختيار. بالصحة والراحة.